السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان والأخوات. اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم نديرو معكم الكوريكسيون ديال السيري الثانية ديال لي فونكسيون اكسبونونسيال. دونك راه ديجا درنا واحد البروبليم قبل، ممكن ترجعوا ليه وتفرجوا فيه، راه كاين في لاشين. دونك على بركة الله نبداو نديرو الكوريكسيون ديال هذا البروبليم هذا. عندنا في لينونسي سوا اف une fonction définie sur R par f li x égale à 1 moins 1 demi x moins 2 sur exponentielle x plus 1. Et c'est f, la courbe de f dans un repère orthonormé direct OIG. Donc, c'est bien l'énoncé. La première question fait à vérifier que quel que soit x appartient à R, 1 على exponentielle ناقص x زائد 1 égale 1 ناقص 1 على exponentielle x زائد 1. دونك على بركة الله هادي دابا ممكن تبداو من هاد الطرف هذا وتوصلوا لهاد الطرف، ممكن تجيو من هنايا من طرف ممكن تمشيو هكا ولا ممكن تمشيو هكا، سي لا ميم شوز. دونك انا راه غادي نبدا من هنا. دونك واحد على اكسبونونسيال اكس ناقص اكس زائد 1 ايكال 1 على هادي غنردوها 1 على اكسبونونسيال اكس زائد 1. هنايا خدمنا بواحد على اكسبونون مثلا ا على بويسونس موان 1 هي دونك هنايا غنجيو نوحدو المقام هنايا 1 على 1 زائد اكسبونونسيال اكس على اكسبونونسيال اكس ايكال اكسبونونسيال اكس على 1 زائد اكسبونونسيال اكس ايكال دونك هنايا اشنو درنا من هنا لهنا، طبقنا هاد لا غولاسيون هادي. عندنا مثلا هنا ا سور بي سور سي اش كتساوي ا فوا سي سور بي. المقلوب ديال هادي ملي كنجيبوها لهنا كنضربوها في المقلوب ديالها. هي هادي اللي درنا هنا، ضربنا في اكسبونونسيال، ضربنا هنا في اكسبونونسيال اكس على 1 زائد اكسبونونسيال اكس باش تعطينا هاد الترم هذا اللي عندنا هنا. دونك ايكال اكسبونونسيال اكس على 1 بلس اكسبونونسيال اكس، نديرو اكسبونونسيال اكس زائد 1 ناقص 1. هنا زدنا 1 ونقصنا 1 ايكال نفرقوها، ناخدو اكسبونونسيال اكس زائد 1 اكسبونونسيال اكس زائد 1 على 1 زائد اكسبونونسيال اكس ناقص 1 على 1 زائد اكسبونونسيال اكس. هنا a plus b sur c égale à a sur c plus b sur c. اكسبونونسيال اكس زائد 1 هو a و b هو ناقص 1 إيكال 1 ناقص 1 على 1 زائد اكسبونونسيال اكس. دونك quel que soit x appartient à R، 1 على اكسبونونسيال ناقص x زائد 1 إيكال 1 ناقص 1 على اكسبونونسيال x زائد 1. دونك نجيو لكيستيون 1 2 ديروها كو اف في امبير. دونك باش نبينو كو اف في امبير كنبينو كو اف موان اكس ايكال اف دو اكس. دونك quel que soit x appartient à R، on a f de moins x égal. غنجيو نعوضو في التعبير ديال f 1 moins 1 demi fois x, donc moins x. On a x de moins x moins 2 sur exponentielle moins x plus 1 égale 1 moins 1 demi fois moins x a plus 1 sur 2 fois x moins 2 fois 1 sur exponentielle moins x plus 1
ديجا في الكيسيون اللي قبل بينا بلي أن 1 sur exponentielle moins x plus 1 égale 1 moins 1 sur exponentielle x plus 1. Donc غنستعملو هادي باش نبينو ك if est impair. Donc هنايا 1 plus 1 sur 2 fois x moins 2 fois 1 moins 1 sur exponentielle x plus 1 égale 1 plus 1 demi fois 1 demi x moins 2 sur exponentielle x plus 1 égale هنا عندنا واحد ناقص جوج هي ناقص واحد زائد واحد على جوج فوا x ناقص جوج على exponentielle x plus 1 إيكال هنا غنعملو هنا بموان موان هنايا موان هنايا دونك موان تعطينا واحد موان واحد على جوج فوا إكس هنا بلوس جوج على إكسبونونسيال إكس زائد واحد هذه هي إف إيكال أ موان إف لإكس دونك quel que soit x appartient à d de f اللي هو نيت f عندنا f moins x égale à f de x donc f est impair. Donc la question 2, calculer la limite de f de x quand x tend vers plus l'infini. Limite x tend vers plus l'infini ديال f de x égale la limite x tend vers plus l'infini ديال واحد ناقص واحد على جوج فوا x ناقص جوج على exponentielle x زائد واحد. هذه غنجيو نعوضو مباشرة غادي نتلاقاو عندنا واحد ناقص واحد على جوج هنا بلوس لانفيني بلوس لانفيني فوا موان غتعطينا موان لانفيني موان لانفيني موان 2 sur exponentielle x plus 1 exponentielle x plus 1 هذه غتعطينا بلوس لانفيني دونك جوج على بلوس لانفيني غتعطينا زيرو دونك غتعطينا موان لانفيني تعطينا موان لانفيني كار واحد ناقص واحد على جوج فوا اكس غتعطينا موان لانفيني car la limite x tend vers plus l'infini ديال واحد ناقص واحد على جوج فوا x هادي موان لانفيني la limite x tend vers plus l'infini ديال exponentielle x زائد واحد هادي غتعطينا بلوس لانفيني دونك la limite plus l'infini تاع جوج على exponentielle x زائد واحد تعطينا زيرو. Donc j'ai la question 3.1 montrer que quel que soit x appartient à R f' de x égale moins 1 sur 2 fois exponentielle moins x moins 1 sur exponentielle x plus 1 à la puissance 2. Donc f' de x égale 1 moins 1 demi fois x moins 2 sur exponentielle x plus 1 هنا prime égale ناقص واحد على جوج فوا x prime نديرو x prime باش تبان لكم مزيان ناقص جوج sur exponentielle x plus 1 prime égale
ناقص واحد على جوج إكس بريم هي واحد دونك فوا واحد هنا موان جوج بريم فوا إكسبونونسيال إكس زائد واحد ناقص ناقص إكسبونونسيال إكس زائد واحد بريم فوا دو sur exponentielle x زائد واحد à la puissance 2 égal ناقص واحد على جوج موان هنايا جوج بريم جوج كونستانت دونك زيرو دونك هاد الترم كامل هنا غادي يعطينا زيرو غتبقى لينا موان دو يعني هنا تكون بلوس دو فوا exponentielle x زائد واحد بريم هي exponentielle x exponentielle x بريم هي exponentielle x sur exponentielle x زائد واحد à la puissance 2 égal هنا نوحدو المقام بجوج فوا exponentielle x زائد واحد à la puissance 2 دونك ناقص exponentielle x زائد واحد à la puissance 2 plus juge exponentielle x sur juge exponentielle x زائد واحد à la puissance 2 égal ناقص exponentielle x à la puissance 2 ناقص juge exponentielle x ناقص واحد plus باردون هنايا غتكون جوج في جوج هنا غتكون 4 هنا باردون هنا راه 4 نسيت ما ضربتش هنا في جوج دونك هنا غادي تكون 4 اللي كاينه هنا دونك هنا غادي تكون 4 بلس 4 exponentielle x sur 2 fois exponentielle x plus 1 à la puissance 2 دونك هنايا هاد الترم هذا راه متطابقة هامة وعاد ضربنا في موان دونك a plus b puissance 2 égale à a au carré plus 2 fois ab plus b au carré مع الموان كتعطينا موان exponentielle x au carré moins 2 fois exponentielle x moins 1 دونك égal عندنا هنايا moins 2 exponentielle x plus 4 exponentielle x غادي تولي 2 exponentielle x دونك غتولي عندنا moins exponentielle x à la puissance 2 plus 2 exponentielle x moins 1 sur 2 fois exponentielle x plus 1 à la puissance 2 égal هنا نعملو بموان exponentielle x à la puissance 2 moins 2 exponentielle x plus 1 sur 2 fois exponentielle x plus 1 دونك هادي هنا غادي تولي عندنا متطابقة هامة a moins b à la puissance 2 égale à a à la puissance 2 moins 2 fois ab plus b à la puissance 2 هاد الترم دابا هو اللي عندنا حنا نكتبوه هكا نكتبوه على a moins b 2 à la puissance 2 donc égale moins exponentielle x moins 1 à la puissance 2 sur 2 fois exponentielle x plus 1 وهذا هو l'expression اللي بغينا donc quel que soit x appartient à R عندنا f prime les x égale moins 1 sur 2 fois exponentielle x moins 1 sur exponentielle x plus 1 2 à la puissance 2 donc هذا هو الترم اللي كنقلبو عليه donc ندوزو la question 3.2 donner le tableau de variation de f sur R+. Donc, quel que soit x appartient à R, on a f' les x égale à moins 1, 2
moins 1 demi exponentielle x moins 1 sur exponentielle x plus 1 à la puissance 2. Donc هنايا عندنا ناقص واحد على جوج صغر من زيرو وهاد الترم هذا بوزيتيف. Donc quel que soit x appartient à r plus عندنا f لي x f prime لي x est négatif. Donc f est décroissante sur R plus. هما قالوا لنا طلبوا منا R plus. دونك غنجيو نديرو طابلو دو فارياسيون. عندنا هنا زيرو بلوس لانفيني، هنا اف بريم، هنا اف، هنا موان حيت عندنا اف بريم نيجاتيف، عندنا لي زانفو اللي نحتاجو وحدين اخرين، عندنا لا ليميت اف بلوس لانفيني ديال اف ايغال plus moins l'infini, pardon, moins l'infini, moins l'infini, maintenant f de 0 égale à 1 moins 1 sur 2 fois 0 moins 2 sur exponentielle de 0 plus 1. Exponentielle de 0 هي واحد زائد واحد هي جوج، جوج سور جوج، جوج على جوج أو دو سور دو سي ان. دونك تعطينا واحد ناقص واحد تعطينا زيرو. دونك اف دو زيرو إيكال زيرو. دونك هنا غتكون زيرو وهنا غتكون موان لانفيني. وعندنا اف ديكرواسونت. دونك هذا هو الطابلو دو فارياسيون دو اف. Donc, la question 3.3, déduire que quel que soit x appartient à R+, واحد ناقص جوج على exponentielle x زائد واحد صغر من أو يساوي واحد على جوج فوا x. Donc, انطلقوا من quel que soit x appartient à R+, عندنا f ل x صغر من أو يساوي زيرو. إلا رجعنا للسؤال اللي قبل، هنايا عندنا ديما f صغر من زيرو. ديما if quel que soit x appartient à R plus, if les x inférieur ou égal à 0. Donc غنطلقوا من هذا السؤال هذا implique واحد ناقص واحد على جوج فوا x ناقص جوج على exponentielle x زائد واحد صغر من أو يساوي 0. implique que 1 moins 2 sur exponentielle x زائد واحد صغر من أو يساوي واحد على جوج فوا x. جبنا هاد x هاد واحد على جوج فوا x للطرف الآخر، دونك بدلنا الإشارة صافي. هادي هي الريزولتا اللي بغينا. وندوزو لكيستيون 4. دونك كيستيون 4 ليميت، نحسبو الليميت لا ليميت x tend vers plus l'infini ديال f ل x moins 1 moins 1 sur 2 fois x égale la limite x tend vers plus l'infini ديال f ل x اللي هو واحد ناقص واحد على جوج fois x moins 2 sur exponentielle de x plus 1 moins 1. هنا moins 1 moins fois moins تعطينا بلوس واحد على جوج فوا x إيكال. هنا عندنا هاد واحد تمشي مع هادي، ناقص واحد على جوج زائد واحد على جوج x تمشي مع هادي،
دونك كتبقى لينا لا ليميت x اونفير بلس لانفيني ديال ناقص جوج على اكسبونونسيال x زائد واحد كي يقال à 0 car la limite plus l'infini dial exponentielle x plus 1 égale à plus l'infini et la limite dial 2 sur exponentielle x plus 1 égale à 0 d'où la limite plus l'infini dial f x ناقص واحد على جوج فوا x égale à 0 دونك هنا ممكن نقولو CF admis une asymptote oblique d'équation y égale à 1 moins 1 sur 2 fois x au voisinage de plus l'infini. هذا هو l'interprétation graphique. Donc ندوزو la question 5 tracée sur OIG la droite d'équation y puis la courbe ديال CF. دونك عندنا نجيو نمثلو y هي الاولى y يعني لا droite d ها هي هذه لاكواسيون ديالها y égale moins 1 demi fois x plus 1 كناخدو جوج تاع القيم باش ديما باش نرسمو لا droite كناخدو جوج تاع القيم ديال هنا خدينا x égale à 0 و x égale à 2 في الاولى y غتعطينا 0 وفي الثانيه y غتعطينا 0 كذلك. هنا غادي نعوضو هنا بجوج غنختزلو بجوج هنايا دونك غتعطينا موان 1 بلس 1 تعطينا 0 دونك في المرحله الاولى غادي يجي هنا x الا كانت 0 دونك y égale à 0 دونك غادوز لا دغوات ديالنا غادي دوز هنايا x égale à 2 هي هادي دونك y égale à 0 دونك هي هادي دونك يبقى هنايا دونك لا دغوات تاعنا بما انه حنايا خدامين في r بلس درنا ليتود ديال لا فونكسيون f على r بلس وعندنا f اي امبير دونك غادي نديرو الريبريزونطاسيون ديال f sur r بلس بوي غادي نديرو غادي تكون عندنا f متماثله او لا سيمتري بالنسبه للسونتر او حيت ملي كتكون الا كانت f امبير دونك سيمتري بالنسبه لوريجين او الا كانت f بير دونك كتكون سيمتري بارابور ا y لاكس ديال y هذا دونك نجيو هنا نمثلو لا دغوات y نديرو هكا باردون نديرو هكا دونك هذه هي لا دغوات y من بعد غادي نجيو باش نمثلو f عندنا décroissante f décroissante sur r plus جينا هنايا خدينا x عطيناه 0 عوضنا في f تلاقينا بلي ان f égale à 0 عطيناه x égale à 1 دونك غادي نجيو غنمثلو هو الاول هنايا x égale à 0 دونك f égale à 0 دونك هي هادي من بعد
if les x égale à 1 if les x égale à moins 0,037 دونك غادي تجي تقريبا هنايا. من بعد x égale à 2 if les x égale à moins 0,24 دونك غادي يجي هنايا غنديرو غير تقريبي حيت ميمكنش تجيبها اكزاكت. if les x égale à 3 donc if les x égale à moins 0,59 دونك غادي تجي تقريبا نديروها هنايا. وعندنا if décroissante دونك غتجي بحال هكا باردون نحاول ندوزوها دوز بحال هكا صعيب باش تجي مقادة مزيان مي غتجي تقريبية بحال هكا وغتبقى ديكرواسونت وغادية مع لا دغواط دي. هذه هي لا دغواط دي وهذا هو السي اف. هنا دابا درنا سي اف في 0 بلس لانفيني دونك خصنا نديرو لا ميم شوز بالنسبة ل اغ موان يعني 0 موان لانفيني. دونك عندنا اف غنرسمو لا دغواط عاوتاني حيت غتكون عندنا واحد لا دغواط بالنسبة للانترفال اغ موان اللي غادي تجي من هنايا باردون. دونك لا ميم شوز هنايا يعني غادي تكون عندنا اف غتبقى ديما ديكرواسونت في اغ موان وغتكون مماثله بالنسبه للسونتر او. دونك غادي تجي بحال هكا هذا هو السي اف. دونك هنايا في هاد البارتي هادي حاولوا تمثلوا هاد لا كورب هادي تكون رقيقه بحال هكا. هنا غير درتها حيت صعيب هنا باش تجي ترسم شويه هنا مي لا ريبريزونطاسيون غادي يكون بحال هكا بلوز او موان بحال هكا. دونك الاخوان هذا هو الفيديو ديال اليوم درنا فيه الكوريكسيون ديال البروبليم ديالنا البارتي 1. نتلاقاو في فيديو تاني ان شاء الله البارتي 2 ديال هذا البروبليم هذا. كنتمنى تكونوا استفدتوا. اللي اي واحد ما فهم شي حاجه او لا عنده شي استفسار او شي حاجه ما بانتش ليه ممكن يطرح سؤال في لي كومونتير او لا في لي باج ديالنا سواء انستغرام ولا فيسبوك. دونك نتلاقاو في لا بارتي 2 ان شاء الله. بسلامه.